5 ديال الاخطاء منطقيه في الباك الحر، في الباك ليبر. والخطير في هذه الاخطاء هي انها كتبان منطقيه، كتبان لوجيك. الوغ الا ما عندكش تجربه غادي تطيح فيهم، ما كاينش اللعب. صدق في بلاصه ما دوز الباك في عام تقدر دوزو في 3 سنين ولا اكثر. دونك تبع وركز معايا في هاد الاخطاء، تبع في هذا الفيديو غادي نتكلموا عليهم. انا راه دوزت واحد 10 سنين هادي، يعني من 2010 فين تلونسا باك ليبر بوان ايما، وقبل منها كنت كنخدم مع التلامذ في الباك ليبر. دونك شفت المئات، شفت الالاف ديال التلامذ اللي دوزو باك ليبر وسورتو نجحوا. واللي مهم عندك انت هو تعرف كيفاش دوك اللي نجحوا، ماشي كيفاش اللي سقطوا. اللي ما جابوش عدد ديال الاغلاط من هادو غادي يبانوا لك كيديروهم، ولكن المهم عندك انك تشوف اللي جابوه كيفاش جابوه والاغلاط اللي ما طاحوش فيهم. كما تيقولوا لي فرونسي عندهم واحد المثل زويونه تيقول لك on ne va pas réinventer l'eau chaude. ما غاديش نعاودو نختارعو الماء السخون، داكوغ. الا كاين الماء السخون راه كاين، ما غاديش نعاودو نختارعوه من جديد. دونك الا كاينين اخطاء كيطيحوا فيهم التلامذ وما تيجيبوش الباك ليبر، دونك من الافضل انك انت من الاول ما تطيحش فيهم. ما عندك علاش تعاود تخترعهم وتعاود تجربهم وتعاود بقى جر عام وعامين وانت كتعاود تجرب في هاد الاغلاط. الوغ نبداو ديريكتومون. الخطا الاول كنسميه الخطا التدرج، يعني ديال نمشي درجه بدرجه. كيفاش زعما دكتور؟ الوغ تيجي تلميذ تيقول مع راسو عرفتي انا ما قريتش الاولى باك، خرجت من الجدول المشترك، دونك المات والفيزيك ديال الاولى بكالوريا وديال ميم ديال الجدول المشترك ما فهموش مزيان، ما شادوش. دونك شنو غادي ندير؟ احسن حاجه غادي ندير غادي نشري تمارين وحلول ديال الجدول المشترك ديال المات وديال الفيزيك وديال الشيمي وديال السيونس وديال المواد الاخرين، وغادي نخدم عليهم مزيان حتى نفهمهم مزيان. ومنين نساليهم عاد ديك الساعه ندوز البروغرام ديال الاولى بكالوريا، ولا عاود نشري عاوتاني التمارين والحلول ديال المات والفيزيك والشيمي والسيونس والعربيه والاجتماعيات اكسيتيرا، ونعاود نخدم عليهم. وفاش نسالي هادو عاد ديك الساعه ندوز للثانيه بكالوريا. هاد الفكره هادي كتبان منطقيه، ولكن غلط غلط غلط. علاش؟ لانك نسيتي التطور الطبيعي ديال الدماغ. باك حر في 23 عام ولا في 25 ولا في 37 ولا في كدا و40 ماشي هو بتاتا داك التلميذ اللي تيدوز باك عادي في 18 عام. بتاتا. علاش؟ مول كدا و30 عام كيكون دار جال في الحياة، عركاتو برضاتو الدنيا مزيان، شاف الخير شاف الشر، شاف التعامل مع الناس. دونك منين كيدير باك حر كيديرو بواحد العقليه اخرى، هاد بريباراسيون واحد منين يقرر الفهم مثلا كيتزاد في 25 عام ماشي هو الفهم ديال 18 عام. الوعي ديال 29 عام ماشي هو الوعي ديال 18 عام. العزيمه اللي كتكون عند التلاميذ اللي تيدوزو باك حر في 24 عام ولا في 30 عام ماشي هي ابدا العزيمه باش كيدوز مول 18 عام اللي في الليسي، اللي يلاه طالع من الاولى بكالوريا وقبلها كان في الجدول المشترك ويلاه تيطلع درجات بدرجات. ماشي ابدا نفس الوعي، ماشي نفس الفهم، وماشي نفس العزيمه. داكور؟ اللي طالع يلاه دابا في 18 عام باقي كيكون فتي، الدماغ ديالو باقي ما استقرش، باقي ما تعاملش مزيان مع الناس، باقي ما دخلش مثلا، باقي ما خدمش، فهمتي؟ باقي ما مشاش ضرب واحد السيمانه ديال الكرفي في تبنيت مثلا، عاد فهم شنو هي شحال كتسوى 70 درهم ولا 80 درهم اللي تتخلصها المتعلم في النهار. هادي التلميذ ديال 18 عام ما فاهمش هاد القضيه، ما فهمهاش، ما عمرو خدمها. نهار غادي يمشي وغادي يضرب داك الكرفي ديال الاثنين والثلاث والاربعاء والخميس والجمعه والسبت من 8 حتى ل 6 العشيه، وكيقلب في البغليه وتيخلط السيمه مع الرمله، كتبدل شي حاجه في الدماغ. واحد الوعي كيطلع على الاراده، كتولي كتقدر تقارن بين
بين شي حوايج وبين شي حوايج، كتقارن بين القرايه وبين الخدمه، وكتعرف بقيمه القرايه وكتعرف قيمه الخدمه وكتعرف قيمه الفلوس. داكوغ. كنضمن لك ان ديك 70 درهم 80 درهم اللي كتشد في الاخر نهار ديال تبنيت واحد الطعم عندها لا علاقه بديك 200 درهم وبديك 500 درهم اللي كيعطيك باك هكاك باش تخرج نهار السبت والحد. داكوغ. وهادشي تنقول لك عن تجربه. انا في السيزيام مشيت خدمت في البور هنا ديال اكادير، زيت الصنادق ديال الليمونه، البطاطا، البطاط السردين، مطيشه، فهمتي. في اخر النهار منين تخلصت فيهم ما نعاودلكش، هادشي على مرفوع واحد 70 درهم. عرفتي بحال لا عطيتيني اش نقول لك شي 3000 درهم ولا 5000 درهم. سي الوسينون. هاد الوعي هذا تيجيك مع الدوبا، تيجيك مع الخدمه، تيجيك مع لا براتيك، وتيجيك مع الزمن تا هو ملي كتكبر. ندوزو مثلا في الابتدائي. في الابتدائي كناخدو مثلا 5 سنين باش نقريو التلميذ زائد وناقص وفي والقسمه. كنديرو الخشيبات وكنرسمو بهم دوك الحيوانات الصغيره، 3 ديال الوزات في 4 ديال الوزات، فهمتي، طرق باش نعلمو زائد وناقص. 5 سنين وانت كتعلم في هادي 5 سنين. بينما منين كيجينا واحد السيد عنده واحد السيده عندها 30 عام وغتدخل المحو الاميه وغادي نعلموها زائد وناقص وفي والضرب، غادي تاخذ لينا بين شهر حتى لشهرين ماكسيموم. غتفهمها مزيان، عاد غتلصق لها في دماغها شنو هو زائد، شنو هو ناقص، شنو هو فيه، شنو هو القسمه. مثلا شي واحد طاح تهرس الله يحفظ، دار الكباز بقى غير في الفراش واحد شهرين ولا 3 شهور تتجبر. راه فاش كيبراو كيمشي عند الكيني باش يعاود يتعلم يتمشى، راه ما تيقوليش الكيني عرفتي اش دير، وسير معلم واحد العام تحبوا على رجليك بعدا، بقى تحبوا على ركابيك، عاد من بعدا يجي عندي وغادي نعاود نعلمك كيفاش تمشي في واحد العام اخر. لا شي تيقول لي اللي تيقول لي كاين تيقول لي مرحبا عندنا الا حضرتي لي سيونس ديالك وتبعتي معايا هاد الطرق اللي غنذاكروا عليهم، غادي تعاود تعلم تمشي في واحد 20 حصه ولا 30 حصه، غتاخذ منا بين شهر ونص حتى لشهرين ديال لونطرينمون. علاش؟ لان الكيني عنده دي ميثود مختلفين تماما على دوك لي ميثود باش تعلمتي انت تمشي في عامين ولا في 3 سنين. دونك سي ديفيرون. من جهه اخرى واحد القضيه تاعي نقول لك، انا من 2010 فين بديت فين تطلق باك ليبر، ما عمرني شفت تلميذ في الباك الحر دار هاد القضيه ديال نسالي الباك، نسالي الجدال المشترك والو، نقرا الماطور فيزيك وهذا، ومن بعد ندوز الاولى بكالوريا ونقرا المقرر ديالها كلها، عاد من بعد ندوز للثانيه بكالوريا ونكمل. ما عمرني شفت شي واحد دارها وتبع عليها ونجح وشد الباك الحر ديالو. جامي. الاكثريه ديال هادو كيفشلوا في الشهر الاول. علاش؟ كيكون كيخدم كيبلوكي في واحد التمرين، كينقص داك التمرين، كيمشي لتمرين اخر كيلقاه حتى هو صعيب شويه، كيصدق منقص كاع داك الدرس كله، هو تيمشي للدرس الاخر تيلقاه حتى هو صعيب، تيقول ودابا الماط ديال الجدال المشترك وهكا صعيب، وعساك الفيزيك ديال الجدال المشترك، وعساك الماط ديال الاولى بكالوريا، وعساك الباك ديال الثانيه بكالوريا. كتولي كتبان لي ديك الثانيه بكالوريا عرفتي الخيال العلمي من اينشتاين وايلون ماسك للفوق. دونك كيحبس تما، والاف منهم كيحبسوا بالسكوات، ما شافوا حد، ما عرفوا حد، ما تشاوروا مع حد. هاد النوع اصلا ما كيوصل كاع لنوفمبر ولا ديسمبر، الوقيته ديال الدفع ديال الباك حور، ما تيوصل لهم شي بلوكي، هو في سبتمبر صافي تيحبس وكيبقى مبلوكي تما. المشكله كيولي عند واحد الرعب من شي حاجه سميتها الباك حور، واحد الرعب من شي حاجه سميتها الماط والفيزيك والشيمي.
وكنت شاده على قفقافه مرعد. وقت ما هضر على مدرسه القرايه تيترعد. الوغ كو لا، الباك حر في المتناول، وفي المتناول ديال الجميع، سواء اس في تي ولا سيونس فيزيك ولا سيونس مات ولا الادبيين ولا تكنيك اكسترا، جميعهم في المتناول، في المتناول. والامثله كثيره. والسيمانه اللي فاتت راه عطيتك عاودت لك القصه ديال رشيد اللي عنده 37 عام واللي خرج 17 عام هادي من القرايه ودوز باك حر في 2018 في اس ام ا في سيونس مات ا، وجابو برقطه مزيانه 13.81 وتقبل، ودابا راه هو في لينسا ديال فاس. دونك الا ما شفتيش هاد القصه ديالو راه مزيانه، عاود رجع الفيديو ديال السيمانه اللي فات، راه داكشي زويون، تقدر تنفعك فيه. الوغ التدرج قلتي لنا استاذ ما خدامش، مرحبا. دونك شنو غادي نديرو باش نخدمو؟ باش نرجعو الخصائص ديال الجدول المشترك وديال الاولى بكالوريا، عاد نزول الثانيه بكالوريا. بهاد الطريقه كاينه، اولا نتكلمك على الطريقه اللي ديفلوبيت، هذه الطريقه اللي باش خدام مع التلاميذ في باب الباك. بهاد الطريقه اون فيت ساهله، ولكن خدات وقت باش دير بيداغوجيكمون. باش كيفاش كنديرو ليها؟ كنخدمو ديريكتومون على التمارين ديال الثانيه بكالوريا، وكنديرو بزاف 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 ديال لي غابيل ديال التذكيرات، يعني تذكير تذكير بحل معادله من الدرجه الثانيه، تذكير بالخصائص ديال القوى، تذكير المعادلات ديال الكيمياء الاساسيه، ديال لي باز ديال الاحماض، القواعد اكسيتيرا. دونك كنذكروا بزاف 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 لدرجه انك تلصق وكترسخ، ولكن انت خاصها تكون في داخل واحد التمرين بحيث ما كيملش منها التلميذ، وفي نفس الوقيته خدامين على النيفو الثانيه بكالوريا، وفي نفس الوقيته تنديرو كنرجعوا كنديرو داك لو روتور فيغ لو باسي واحد الدقيقه، وكنعاودو نرجعو وكنعاودو نخدمو ونكملو، بحيث كيبان لك راه كتبروغريس، وكيبان لك انه خدام في لو ميم نيفو ديال التلاميذ الاخرين. دونك اولا ما كتحش حتى لقيتي الصعوبه كتقول لا، راه الصعوبه كاينه في الثانيه بكالوريا ماشي في الجدول المشترك، ماشي في الاولى بكالوريا. داكور. دونك كتحيد داك الخوف ديال انه لا، راه الا كانت الجدول المشترك صعيب راه دونك الاولى باك صعيب، دونك الثانيه حتى هي صعيب. من جهه اخرى، الا عندك شي مشكل في واحد لو بوين ولا في واحد الخاصيه اللي ما فهمتيهاش مزيان، بما انها على شكل فيديو، بقى كدير بوز وكتعاود ثاني ترجع واحد دقيقه ولا جوج اللور، وكتعاود ثاني تشوف الفيديو وتعاود. كاينين عدد ديال التلاميذ اللي في هذه الحاله ديال الباك ليفر بقى كيعاودوا الفيديو جوج المرات 3 المرات، واحد الدقيقه ولا جوج دقائق كيعاودوهم 5 6 المرات، ماشي مشكل، انا غابيد. ولكن كيترسخ ليك ديك الخاصيه اللي درنا ديال الاولى بكالوريا، كتعقل عليها، كتلصق، لانك كدير كتفلول، كدير لك واحد البلوكاج، لما كتبقى كدبس عرفتي بحال داك الجيش اللي هضرنا عليه ديال 100000 ديال 100000 واحد. دونك داك دونك كتشدها مزيان. دونك هذا الانتيري ديال انه كتشوفها بلا فيديو. دونك سي بوسيبل انك تعاود ماشي بحال في السوايع مثلا الاستاذ غادي يقولها ويقول لك وكما راينا في الجدول المشترك خاصيه ديال حل معادله من الدرجه الثانيه، اذا اكس واحد يساوي اكس جوج يساوي ما كتجيب. دونك ماشي بحال هكا، حنا كندخلوا في الديتاي في ديك الخاصيه حتى كنفهموها مزيان، عاد كنعاودو نكملوا في الثانيه بكالوريا. واش هاد الشيء افيكاس؟ واش هاد الشيء خدام؟ واش هاد الشيء نفع تلامذ بحال في المستوى ديالك؟ غادي نعطيك الحاله ديال واحد التلميذ، يلاه اتصل بي هذا الاسبوع هذا ونقول لك دابا هذا الفيديو، هذا اللقطه هذه ديال الفيديو تنسجلها نهار الثلاث، نهار الاثنين دابا اتصل بيا فاش درت الفيديو الكبيره. داكور. دونك قلت ليه جيتي فوقتك واحد الدري محمود، دايوغ غنبارطاجي معاك يمكن سكرين شوت ديالو لانه سي تري انسبيرون. الوغ اشنو دار محمود كان دوز الباك اداب،
دوز الجدع مشترك اداب، الاولى بكالوريا اداب، الثانيه بكالوريا اداب، وجابوه جو بونس في 2016. من بعد تلاقى مع الفيديوهات ديالي، بقى متبعهم تيشوف بحال هكا لي فيديو، بون تحفز شويه، قال هادشي ماشي صعيب، تلاح دخل معنا لباب الباك، تقيد، بدا تيخدم على اشنو دار ماشي دار اس في تي، لا دار سيونس فيزيك، رد البال علوم فيزيائيه. وغادي يعاود لكم على القصه ديالو مع واحد الاستاذ منين قال ليه انا كنت ادب باغي ندير علوم فيزيائيه، شنو قال ليه؟ تموت بالضحك، وغادي وتقدر تموت بالحقره حتى هي واحد الشويه. تشوف الحقره اللي واقعه التلامذ في الباكحور كيفاش كيتعامل معاهم اساتذه يا حسره، اللي خصهم يدعموا، اللي خصهم يوجهوا، اللي خصهم يعاونوا. المهم دونك مشى عنده قال لي عميك انت ما فيديكش. دونك مشى وكمل ودوز الباك ديالو، وجابو سيونس فيزيك، جابو ب 12 جو بونس كدا 40 الا ما خفت نكذب. ماشي هذا هو المهم هو انه جاب في السيونس فيزيك، جاب الفيزيك، فهمتي الفيزيك جاب ب 15/20 في الوطني، 15/20 داكور. والمات اللي ما كيحمل حتى شي واحد في الانام جابوه ب 12.50 داكور. دونك سي اكستراوردينير. باقي حتى لدابا قال لك كنعاودها للتلام، كنعاودها للناس، تنقول لهم انا راه جبت السيونس فيزيك وانا كنتادب، تيقول لي ما يمكنش. دونك هاد الامور هادو واقعين عندنا في باب الباك. دونك سي جو لو ريميرسي بوكو. الله يعطيك الصحه محمود، الله يكمل عليك بخير، الله يوصلك فين بغيتي، ويزيدك شي شويه من عنده. على سي استوار اكستراوردينير نبارطاجيها معاك وتشوف القضيه كيفاش. المهم دونك هاكو كيفاش كان غادي يجي واحد التلميذ غيقول لي واخا استاذ انا ولكن انا ما عنديش الفلوس باش مثلا تقيد في باب الباك. مرحبا، اشنو واش كاينه شي طريقه اخرى؟ الوغ الطريقه الاخرى اللي نقول لك كاينه طريقه اخرى. غادي خصك اولا تشري الكتاب ديال الدروس ديال دروس وتمارين ديال الجدع المشترك، دروس وتمارين ديال الاولى بكالوريا، دروس وتمارين ديال الثانيه بكالوريا. مزيان غادي تحطهم حداك. اونسويت غادي تمشي تشوف الدرس في باك ليبر. مثلا بغيتي تشوف عموميات حول الدوال، غادي تشوف العموميات حول الدوال، غادي تقيد المسائل ديالك، لي ريزومي ديالك في لا فيديو ديال baclibre.ma لي غراتوي لي فابور. baclibre.ma غادي تشوف الدرس، من بعد غادي تبدا تخدم التمارين ديريكتومون ديال الثانيه بكالوريا. غادي تحاول تفهم، غادي تمشي في الشرح ديال التمارين والحلول، بروبابلمون غادي تبلوكي في شي وحده، غادي يقول لك ولكن هادي سميتها ما عرفتهاش. غادي خصك في هذه الحاله تعاود ترجع لديك الخاصيه في التمارين والحلول ديال الاولى بكالوريا، وتمشي تشوفها مثلا تما، تشوف واحد ليكزامبل دابليكاسيون تحاول تفهمو، ومن بعد عاوتاني ترجع للتمرين ديالك باش تكملو. وتبقى غادي بانت ليك شي خاصيه تما ديال قوه مثلا شفناها في الجدع المشترك، باغي خصك تحبس من تما وتعاوتاني ترجع للجدع المشترك وتعاود تاني تشوف الخاصيه ديال الجدع المشترك باش تفهمها مزيان. عاد من بعد تجي تطبقها في التمرين وغادي تكمل. غادي تلقى شويه المشاكل، ما نقولكش لا، غادي يكون فيها شويه المشاكل. كيفاش تقدر تعاون في هذه الحاله الا لقيتي مثلا مشكل وتبلوكيتي كاع في واحد التمرين؟ تقدر تشوف الفيديوهات ديال اساتذه اخرين من غير ديال baclibre.ma، تشوف مثلا ديال استاذ ضرضور، تشوف ديال كيزاكو، تشوف ديال bactv.ma، تشوف ديال ماتويز مثلا، حتى هما مزيانين. غادي تشوفهم وتشوف تمرين كيهضر عليهم تما، ونفس الفكره غادي يكون تيشرح الاستاذ، غادي تقدر تبلوكي في وحده، غادي خصك لا بدا ترجع لذاك الجدار المشترك تطلع عليها، ومن بعد عاوتاني ترجع. مي تو تكونسونطر، غادي تبقى مكونسونطري اوتوماتيكمون بوكو على الثانيه بكالوريا، على التمارين ديال الثانيه بكالوريا. اوكي شي حل اخر؟ اوكي كاين واحد الحل الاخر. الحل الاخر هو انك تجيب استاذ عندك للدار.
وتجيبو بواحد الطريقه سبيسيال، يعني غادي يجي عندك باش يخدم معاك 6 سوايع حتى 8 سوايع في النهار. قريب غادي يجي عندك من الصباح من 8 ما يخرج حتى ل 6، غادي تغدى عندكم، فهمتي، غتغدى اونصومبل. غادي يخصك استاذ المات يخدم معاك في شهرين لو بروغرام. داكور، حاول يكون استاذ مزيان باش لان ديك البديه دابا هي اللي فيها الصعوبه في الباك حور. البديه ديال مع ديال المات مثلا في العموميات حول الدوال غادي تلقى فيها مشاكل. دونك الا كان عندك استاذ حداك مريح حداك تيخدم، غادي يشوف، غادي يشرح لك التصحيح ديال التمرين، وغادي تقول ليه لا ولكن هذه ما فهمتهاش الاستاذ، يقول لك اييه وهذا التذكير ديالها ها هي فين كاينه، شتيها في الجدار المشترك، ها هي نعاودو نذكروا بها هنا ونعاودو ندوزو. داكور. وهذا مهم، حتى داك الحضور ديال الاستاذ غادي يزيرك باش يطلع واحد شويه لا موتيفاسيون ديالك. انا كما هضرت المشكل ديال لا موتيفاسيون هو الخطا رقم 4 في هاد لا سيري، غادي نعاود نتكلم عليه باستفاضه كما تيقولوا لي جورناليست، كنتكلموا عليه باتساع. دونك هادو هما 3 الحلول اللي عندك. انا تيبان ليا من ناحيه الوقت ومن ناحيه الجهد ومن ناحيه الفلوس باب الباك هي افضل حل، وكننصحك بها، وراه كاينين التلاميذ اللي داروها وخدامه ومجربه مزيان. بغيتي وحده اللي فيها اقل في الفلوس، راه عندك بالكتوبه وبلي فيديو غراتويت. عندك الفلوس ميسر عليك الله، تكل على استاذ ان شاء الله حداك في الدار، احسن حاجه. هذا ما كان. دونك ندوزو الخطا رقم 2. نكملو واحد اللي طلعت. نكملو الخطا الثاني. كنسميه الخطا ديال التناوب اولا لو فا اي فيان. كي تيوقع هذا الغلط هذا؟ التلميذ داخل الباك حور كيوجد ليه تيقول عند براسو انا دابا باك حور، المنافسين ديالي هما التلاميذ اللي في الليسي. ياك التلاميذ في الليسي اش تيديروا؟ كيقراو المات الصباح من 8 ل 12، من 10 من 8 ل 10 مات، من 10 ل 12 فيزيك، من بعد من 2 ل 4 تيقراو فرونسي، من بعد من 4 ل 6 تيقراو الفلسفه، الغد لي عاوتاني كيقراو الفيزيك والفرونسي في الصباح، العشيه المات اكسيتيرا. اش تيقول حتى انا غادي ندير بحالهم. الصاد النبي غادي نقرا ساعتين ديال المات، ومن بعد غادي ندير ساعتين ديال الفيزيك، ومن بعد غادي ندير ساعتين ديال الفرونسي، ومن بعد ساعتين ديال العربيه. ولا تيقول عرفتي اش ندير؟ انا غادي ندير المواد ديال الوطني في الصباح، ندير المات والفيزيك والسيونس في الصباح، والمواد ديال الجوان نديرهم في العشيه، اولا شي كومبينيزون من بيناتهم. مره اخرى كتبان لك منطقيه، كتبان لك لوجيك ياك، ولكن غلط. علاش؟ لانك غادي تفرط في اكبر افونتاج عندك في الباك ليبر. انا هو دكتور، هو حريه تنظيم الوقت. هاد القضيه ما عندش تلامذ في الليسي. تلامذ في الليسي مزيرين بالبروغرام ديال المدرسه من 8 12 6 البروغرام ديال لي بروف ديالهم، بينما انت تقدر تراجع بالطريقه اللي بغيتي، تقدر تراجع بافضل طريقه ممكنه، وما فيها باس الا كانت هاد الطريقه كتعاون الذاكره باش تعقل مزيان على العلاقات وعلى الخصائص وترسخهم مزيان في الدماغ. ومن الافضل ان هذه الطريقه حتى هي ترفع المعنويات ديالك، فهمتي، تعاونك في لا موتيفاسيون. كاينه واحد الطريقه ديال المراجعه مجربه لسنوات كنبارطاجي مع التلاميذ اللي معانا، ودابا خدامين بها التلاميذ معنا في لا فورماسيون باب الباك وفي لا كوميونيتي باك ليبر. لكن قبل ما نقولها لك، اول حاجه بغيتك دابا تشوف الفيديو الا ما شتيش ديجا ديال اهم طريقه لتنظيم الوقت. كنتكلم فيه على how to say no، saying no، كيفاش انك تقول لا
لبعض الناس وكيفاش انك تقول لا لبعض المواقف. داكوغ. طل في يوتيوب، في لاشين يوتيوب باكليبر.ام راه كاين تما لا فيديو، شوفها مزيان وطبقها حرفيا، فهمها مزيان وطبقها حرفيا. لان اول حاجه خاصك تبدا تخوي الوقت ديالك داك النهار قبل ما تعمرو بشي حاجه، خاصك تخوي داك الوقت. الا ما مطبقش هاد السينو ما غتعرفش تخوي الوقت. داكوغ. دونك هادي الاولى. اوكي مزيان. دونك طلع عليها شوفها تما، ما لقيتيهاش بوستي شي كومونتير في يوتيوب وديك الساعه ندير لك اللين ديالها. الوغ الثاني، اشنو هي طريقه المراجعه اللي كنصحك بها؟ كنصح بها التلاميذ في الباك ليبر. كنصحهم انهم يخدموا ماده وحده من ا حتى لزد، عاد من بعد يدوز للماده الثانيه. داكوغ. مثلا في الشعاب العلميه اس في تي سيونس فيزيك اس ام ا كنبداو بالماط هو الاول. علاش؟ فيه المعامل ديالو كبير في الوطني، ومن جهه اخرى هو واحد الماده اللي كتخلع بزاف ديال التلاميذ داخلين الباك حر. دونك كنبداو بها هي الاولى، لانه الهدف ديالنا من موراها ان شي لعيبات. راه اش كنديرو؟ كنبداو بالماط هو الاول، كنخدموا عليه بين الشهر، كياخذ لينا بين شهر حتى لشهر ونص، من ا حتى لزد، من ا حتى لزد كنفهموه مزيان، كنتابعوا فيه مزيان. عاد من بعد كندوزو للفيزيك شيمي، كنخدموه تا هو بين شهر حتى لشهر ونص. من بعد كندوزو للسيونس بين شهر حتى لشهر ونص. المواد الادبيه كنخليوها كلها هي حتى ديك الشهرين الاخرى قبل من الوطني. عاد كان اللي فيها الحفاظه كنحطو تما وكنوجدو اي كنساليو المواد ديال الباك ليبر. علاش كناخدو بهذا الترتيب؟ وعلاش كنديرو ماده كلها هي عاد ماده اللي بعدا؟ لان التركيز على ماده وحده في الصباح وفي العشيه من الاثنين حتى للسبت كيردك كتغوص فيها، كتبدا كتشمها في الهواء، كتشمها في الهواء، كتبدا كتحلم بها في الليل. الدماغ تيولي مركز 700% على ماده وحده، كيعقل عليها، كترسخ الخاصيات والعلاقات، كترسخ في الدماغ مزيان كيفهم هاد الدماغ. هنا كنتكلموا على the overwhelming effect. بحال واحد الجيش ديال 100,000 واحد، 100,000 مقاتل كيتلوحوا على مدينه وحده، عرفتي تيغلبها تيدردقها مزيان عاد، ومن بعد كتهزو كتهدي على مدينه اخرى وكتخربها حتى هي، ومن بعد كدوز لمدينه ثالثه اكسيتيرا. الجيش ديال لي نورون ديالك في الدماغ كيدابزو مع الماط بوحدو حتى كيغلبوه، حتى كيقهروه، لانك كتحط جميع الضغط، جميع القوه ديالك، جميع الافيليبل انتيليجنس، الافيليبل انرجي كتحطها على حاجه وحده. اش كيبقى؟ كتربح بالزربه، وبالعكس كتولي كتفهم داك الماط بواحد السرعه كبيره. يعني بلاصه ما ياخذ لك مثلا واحد 3 شهور ولا 4 شهور كتاخذو في الشهر لشهر ونص. يقدر شي تلام تيقول لك لا شهر كيفاش غنديرو؟ الا عطيتيه تبعتي هاد الطريقه اللي قلت لك غادي تساليه في شهر على يقين متيقن 100%. تلامذ معنا في باب الباك هادشي اللي كاين، الاغلبيه كيضربوا في شهر وكيدوز. الاغلبيه هاد الشهر ونص غير ديال اللي فريمون تيتاك. راه عندنا غير 12 درس، عندنا 12 درس الا عطيناهم قسمها بدماغك، انت قسمها بدماغ 6 ايام على 6 ايام، راه غادي تشوف الدرس. ايماجين كدير الصباح الدرس ومن بعد كتخدم التمارين ديالو. في سيمانه غادي دير 6 ديال الدروس، في السيمانه الثانيه غادي دير 6 دروس اخرين، 12 15 يوم الاخرى كتعاود دير نكوش على الاول ونكوش على 6 الاخرين. ساليتي الماط. داكور.
ماشي شي حاجه زعما هادشي سي ان بو دو لوجيك و اون كونيسونس ديال الدماغ وديال النفسيه ديال المترشحين ديال البكالوريا. اوكي دونك من جهه اخرى كنفهموها بالجيش، يعني واحد 100,000 هجم على مدينه ماشي بحال خدينا دوك 100,000 حنا نقسموهم على واحد 10,000 مشى لهاد المدينه، واحد 5,000 مشى للمدينه الاخرى، واحد 3,000 مشى للمدينه الاخرى. اش غيوقع؟ كيوقع ان دوك المدن كل وحده كتدابز، كيلقى داك الجيش مقاومه كبيره في كل مدينه، دونك كل مدينه كدير لها مقاومه وتياخذ داكشي اش تياخذ الوقت 3 شهور. تيقول لك 3 شهور وانا خدام على الماط والفيزيك والشيمي باقي ما ساليت حتى حاجه، سي نورمال، فرقتي الجيش ديالك دونك سا برون دو طون. حاجه اخرى مهمه بزاف كتنفعنا في هذه الطريقه هي في لا موتيفاسيون. لانك تصور معايا فاش كتسالي الماط اش كتقول شاخ واو طوب، حنا دخلنا بعدا واحد المعامل 7 ولا معامل 9 الا كنتي سيونس مات تهنيت منه ولا ديالي درتيه في جيب، كيبان لك التقدم، كيبان لك البروغريس ديالك، ما كتبقاش كتحس براسك راك واقف في بلاصتك بحال التلاميذ اللي خدامين بحال الماط والفيزيك والشيمي والعربيه والاسلاميات والاجتماعيات كلهم في نهار واحد. ملي كيوصل مثلا ديسمبر ولا جونفي كتلقاه واصل 15% في الماط، 20% في الفيزيك، 17% في الشيمي، العربيه وصل فيها 25%. تقول لي واش ساليتش؟ تقول لك ما ساليتش، وكيبقى في راسو دائما واش غادي نسالي هادشي مع الوطني، هادشي ناري معطل، كيفاش راه دابا داز نص العام وباقي يلاه وصلت 15% في الماط، ما يمكنش. دونك لا موتيفاسيون كدير و تيوحلو. عادات ديال التلاميذ كيوقع في هاد المشكله مالوغوزمون، مي انت دابا ما تبقاش منه لانك فهمتي لو برانسيب. لان هاد النجاح واخا صغير انني يلاه ساليت الماط راه، ولكن هو مرحله مهمه كبيره اللي كتشجعك، هو واحد النجاح صغير يشجعك باش تقاتل اكثر، باش تربح معركه اخرى. بحال معركه صغيره ربحتيها خاصك دوز للمعركه الاخرى، ومن بعد دوز للمعركه الاخرى، ومن بعد دوز للمعركه الاخرى، لان الدماغ ديالك ما كيبقاش مبرزطك بهاد كتنقص عليك الماط، كيبقاش الدماغ ديالك مبرزطك لا راه الماط باقي ما سالينا حتى حاجه والوطني مقرب، لا. ملي تيقولها لك تقولي لا راه سالينا الماط، سمح لي راه سالينا الماط. بالعكس كيشجعك انك دوز للفيزيك والشيمي، كتنزل عليهم حتى هما بنفس لا ميثود، واحد الشهر كتسالي الفيزيك والشيمي، هما دخلوا عندك واحد المعامل 7 حتى هو وطاب، كيولي تيبان لك مزيان، عرفتي كطمع معامل 7 على معامل 7 14 هو بعدا الحمد لله، فهمتي كاين كيفاش نلعبوا، تيولي تيبان لك الباك حر في المتناول، تتبان لك ديك 16 في الوطني تتبان لك جوابل، لان عندك المعاملات الاخرين فيهم جوج، فيهم معامل واحد اكسيتيرا. دونك جوابل دخلتي 14 من بعد تزيد عليهم السيونس تا واحد معامل 7 ولا، دونك تيولي لا موتيفاسيون كطلع، وتولي تيبان لك الامل انك تجيب الوطني ديالك بنقطه مزيانه في الباك حور، وكتزداد الثقه ديالك في راسك، وكتزداد حتى الا كنتي خدام غير 5 السوايع في النهار كاين زداد لا موتيفاسيون باش تخدم 7 و8 السوايع، تقول راه بانت ليا المعنى، بان ليا لا لوجيك، بان ليا لو ريزولتا، بانوا ليا لي كونسيكونس ديال الخدمه بانت. دونك نعطيك كثر، وهادو راه اصعب مواد كيخلعوا التلاميذ في الباك ليبر، الماط والفيزيك والشيمياء والسيونس، هادو اللي مبرزطينهم. بالعكس كاين شي تلاميذ مساكن باش يبداو، عرفتي باش يبداو يراجعوا، تيبدا يراجع لك بالجهوي، تيقول لك ندير الجهوي لا علاقه بالجهوي قبل من الثانيه باكالور، نبدا بالجهوي هو الاول، وتيبدا تيراجع بالعربيه والاجتماعيات وهذا، وفي دماغو عرفتي واحد السيغين، واحد السونيطه كبير كتجي بحال البوليس مكتوب عليها الماط، سونيطه كبيره اخرى مكتوب عليها الفيزيك، وسونيطه اخرى كبيره مكتوب عليها السيونس.
دونك حنا بهذه الطريقه كنحيدوا هاد لي سونيت هما الاولين كنسكتوهم باش كنقدروا نخدموا على المواد الادبيه بسهوله. بالنسبه للادبيين اولا الشعاب الاخرى كيفاش غيديروا؟ غادي يبداو بالمواد اللي عندها المعاملات الكبيره عندهم. دوك المواد الكبار الاساسيه اللي المعامل ديالهم طالع اللي الاولين هذوك هما اللي ترتبهم. ديك اللي المعامل ديالها 6 ولا 7 هي الاولى غادي ديرها، عاد من بعد المعامل ديالها 6 ولا 5 عاد المعامل ديالها 4 اكسيتيرا، عاد دوز لداكشي الاخر. دوك غتبدا بدوك المواد بطبيعه الحال اللي كيخلعوك، دوك المواد الكبار اللي المعامل ديالهم كبار واساسيين في الشعبه ديالك. هادوك هما اللي خاصك تحررهم، هما الاولين، عاد دوز لحوايج اخرى. بهذه الطريقه غادي نكونوا استفدنا من هاد لافونتاج اللي عندنا في باك ليبر، هو ديال حريه تنظيم الوقت. دونك غادي نخدموا بواحد الطريقه مختلفه تماما على التلاميذ اللي خدامين في الليسي، التلاميذ اللي تيمشيو للليسي. دونك طريقه مختلفه كليا اللي كتعاوننا اولا باش نعقلوا مزيان، باش نميتريزيو مزيان العلاقات ديال الخاصيات، وباش نطلعوا لا موتيفاسيون ديالنا، فهمتي؟ نعاونوا لا موتيفاسيون باش ندير واحد النجاح صغير من بعد نجاح صغير من بعد نجاح صغير اكسيتيرا. ومن جهه اخرى كتعاوننا باش نقصوا الوقت اللي خاصنا باش نراجعوا. راه شرحت لك علاش غادي ينقص الوقت. 100,000 على مدينه وحده كياخذوها في نهار، 10,000 على مدينه غادي ياخذوها في سيمانه ولا 15 يوم. الوغ باقي بزاف ما يتقال، باقي لنا 3 ديال الاخطاء اخرين غادي نشوفوهم ان شاء الله الاسبوع الجاي. الا بغيتي تستافد من طرق اخرى متطوره للمراجعه في البكالوريا في الباك الحر، كنصحك بلا فورماسيون باب الباك، راه زويونه داكشي طوب بالقاعده. غادي تعاونك مزيان عاد باش تفهم مزيان وباش تجيب الوطني ديالك بواحد النقطه مرتفعه، واحد النقطه اللي توصلك لدوك المدارس العليا اللي بغيتي. فوالا دونك غتلقى اللين ديالها يمكن لتحت، هنا نديرو لتحت في الديسكريبسيون. بالتوفيق، كان معاك دكتور المغاري من باكليبر.ma.